البنات، كي دايرين؟ ça va؟ لاباس عليكم؟ كي درتو مع الحراره؟ شبعتو تبحر؟ خديتو ليا اللوين؟ واختي مع هاد الحرارة الوحدة هي اللي تهلا ليا في راسها وتعتني بالنظافة الشخصية ديالها. راه ما يمكنش شحال كنعرقوا مع هاد الصهودات. وتديويشه يا اختي في النهار راه ضروري تحيدي بها العروقات، سواء كنتي خدامه كتخرجي اختي في هاد الشموش كضربي ليا الطريق، ولا غير كتسخري، ولا كتكوني كتشقي في الدار كتبقى فيك ريحه الطياب، راه ضروري اختي تضربي تديويشه. واقل حاجة 5 دقائق كدير فيها صابونه وتخرجي. وبطبيعة الحال الا كان عندك الوقت و بغيتي تهلاي ليا في راسك، راك اختي كتاخدي واحد نص ساعة وكتهلاي في راسك، كديري الروتين ديالك. ما يمكنش اختي النهار كامل انت خدامه والنهار كامل انت كتشقاي وما تهلايش في راسك، ما تعطيش اختي لراسك واحد الوقيت هكا تهلاي فيه في راسك. لا، كونوا انانيات شوية البنات، ولو غير نص ساعة في النهار. انا البنات غنشارك معكم الروتين اللي كندير، حيت كما قلت لكم هاد الديويشه هادي راه ضرورية، راه ما بقاتش اختي في الزواق من برا واش خبارك من الداخل. كتلقاي اختي شي بنات راه ما يمكنش ها les marques، اللباس الغالي والصيكان وهادي والميك اب، وإلا جيتي دويتي معاها ولا سلمتي عليها كتدوخي بالريحه، ريحه الفم ولا ريحه العرق. لا اختي لا، اول حاجة البنات هي النظافة، النظافة ثم النظافة. كتبقى فيك ديك ريحه النقا. راه ما كتكوني يلاه فقتي من النعاس ومازال ما دايرة لا ميك اب لا والو، غير بيجامتك، وكتكون فيك ديك الريحة النقا فنه. انت براسك ملي كتكون فيك ديك الريحة كتكوني طايقة في راسك. عاد ديك الساعات نشوفوا الميك اب ونشوفوا اللباس. المهم البنات انا غنشارك معكم الروتين ديالي والمراحل اللي كندير و les produits. البنات راه وريتكم غير الحوايج اللي في المتناول، غير على سبيل المثال، نتوما خذوا اللي يعجبكم. المهم انا في الروتين ديالي كل مرة كل نهار كندخل العناية بواحد المنطقة في الجسم ديالي. بحال اليوم غندير ماسك وندوش، الغدا لي غنعتني بالمنطقة الحساسة وندوش، النهار الثالث غنحك رجيلاتي وندوش، هكا باش ديما كتبقاي نقية وكتبقى فيك ريحه النقا. وبطبيعة الحال في الاخر ديال الاسبوع راكي ديري الحمام المغربي بالطقوس ديالو، بالتبريمه ديالو، بالخرقه ديالو، بكلشي. اول حاجة كندير البنات كنحيد الشعر الزائد من الجسم ديالي، المناطق اللي عندي فيها شعر زائد بحال اليدين والرجلين وحتى من المنطقة الحساسة. بطبيعة الحال الا لاحظتي بان الشعر بدا كيكبر عندك، انا كنستعمل هذه ديال فينوس، فيها 3 ديال les rasoirs، كناخذها ب 30 درهم من بيم. ولا كنحيد الشعر مرة في الشهر، عاد كيبقى يكبر هادي ب l'appareil d'épilation ولا ب la cire، كنحيدو مرة في الشهر وكيشد مده، يعني تقريبا شهر ما كيكونش فيك الشعر الزائد. شوفوا نتوما شنو كتفضلوا البنات، كل وحده وشنو كيجي معاها. ثاني حاجة البنات كندوز للرجيلات. رجيلات البنات هما عنوان الانوثة، ملي كيكونوا محكوكين وكيكونوا رطيطبين ودوك القديمات حميمرين. البنات راه داك المنظر ديال الرجلين اش غادي نقول لكم، مشققين ولا مفلحين وحرش، راه لا علاقة. surtout في الصيف البنات اللي كنبغيو نلبسوا الصنيدلات وداكشي، كتكوني لابسه ومقاده وكتجي حتى للرجلين وكتخسريها. ها انت ال vernis دايرة ولكن الرجلين حالتهم حاله. ضروري تهلاو في رجيلاتكم، ديروا لهم gommage، نديروا لهم هكا حكيكه بدوك الحكاكه راه كتباع عند مول الماكياج. كاينه هذه ديال الخشب وكاينه حتى هذه ديال البلاستيك، راه زوينين. غير هذه ديال الخشب كتحكي à sec، كتحيد مزيان مزيان هذاك الجلد الميت وكتخليهم رطيطبين. صافي من بعد كندوز لهذا باش ندير le gel douche ديالي. نشارك معكم البنات غير les produits اللي كنستعمل، راه كلشي في المتناول. بالنسبة لهذا le gel douche ديال دوف راه غزاله، ريحته غزاله غزاله فنه، هو والصابون راه هو داير شي 40 درهم تقريبا، كياخذ لك مده. وحتى الصابونه البنات دايرة غير 8 درهم. الا جاك le gel غالي خدي غير الصابونه، وخذوها البنات في بيم، لان في بيم كتكون l'original. عندهم الماكياج راه كتكون عنده المزورة، ردوا البال. الصابونه دايرة شي 8 دراهم في بيم. صافي وكدوزي ليا صويبينه ولا هذاك le gel le corps ديالك، وكتغسلي ليا مزيان اليديدات والرجيلات المهم le corps ديالك كتدوزي عليه كامل. صافي وكتشلي. من بعد. كديري le gommage. Gommage البنات انا كنخليه اخر مرحلة لانه كيعطيك حتى الترطيب. ملي كديري هذاك ال gommage كتحكي به هكا المفصلات ديالك، الكوعين، الركيبات، هكا هاد المريفقات ديال الصباع كتحكيهم مزيان، كيعطيك واحد الترطيب وكيخليك الريحة. انا كنستعمل هذا ديال Victoria's Secret البنات، يلا خديته حمقني، عجبتني ريحته وحتى الترطيب ديالو غزال غزال، كيخلي واحد الريحة. راه هو من مصوب بالاناناس وال vitamine C، غزال. انا شاركت معكم déjà واحد ال gommage اللي كنت كندير بزاف وتا هو غزال غزال البنات، طبيعي. كندير فيه الكوك وكندير فيه القهوة وكندير فيه le gel douche وشوية ديال الماء، وكدوزي على le corps ديالك، كيخلي حتى هو ريحه غزاله. وهداك الكوك كيعطيك، كيطلق لك هذاك الزيت ديال الكوك، كيعطيك ترطيب رائع. خليه هو المرحلة الاخر باش كيخلي لك الترطيب و كيخليك ريحه القهوة غزاله غزاله البنات. شاركتو déjà معاكم. صافي كتغسلي le corps ديالك من هذاك ال gommage وكندوزو لواحد المرحلة حتى هي واحد l'étape مهمة اللي هي كتغسلي المنطقة الحساسة ديالك ب le gel intime اللي كيوالمك. البنات راه خصكم تحافظوا على ال pH اللي عندكم، ما تغسلوش بهذا بالغسول عندهم الماكياج، ولا غسلوا بغسول طبي اللي ما كتكونش فيه ريحه، ما كيكونش فيه اللون، لان هاد الحوايج هادو البنات راه كيبدلوا ال pH، اما كتنزل اما كتنقص على 7، وهذا الشيء كيسبب لكم فطريات. كما قلت لكم غسلوا بغسول طبي. انا كنستعمل هذا، خرجت ليا الطبيبة ملي درت stérilet، وبطبيعة الحال ما نغسلوش به chaque jour، راه اصلا المهبل ديالنا كينظف راسو براسو، يعني غسلي غير مرة في 3 ايام كافيه، 2 مرات في السيمانة كافيه باش تحافظي كما قلت لكم على الحموضة ديال المهبل. صافي البنات، من بعد كندوزو نغسلو سنيناتنا بهذا بال dentifrice اللي كيوالمك نتيا، سواء الا كانت عندك اللثة مثلا، عندك المشكل في اللثة ولا في البياض، ولا كتغسلي بال dentifrice اللي كيوالمك، وكتغسلي وجهك ب le gel باش كتغسلي وجهك. انا كنستعمل هذا ديال CeraVe حتى هو زوين. صافي البنات، كتشللي مزيان le corps ديالك وكديري الفوطه ديالك وكتمسحي المنطقة الحساسة بواحد الفوطه مخصصة لهذا الغرض هذا، ولا كتمسحي بهذا ال papier toilette، كتنشفي مزيان، لان البنات الا بقى داك الماء ما نشفتيهش راه هو كيدير لك هذيك الريحة خايبة، تيبقى مع العرق تيدير لك ريحه خايبة وكيدير لك فطريات سواء تحت الابطين ولا في المنطقة الحساسة، وهو اللي كما قلت لكم كيدير لكم ريحه خايبة. صافي كنشفو مزيان، كنتاكدوا بان ما بقاش فينا الماء نهائيا، وكندوزو البنات المرحلة ديال الترطيب اللي مهمة بزاف بزاف. كنديروا فيها هذا المرطب ديالنا. انا كنستعمل هذا ديال CeraVe، راه غزال البنات، ما فيهش ريحه. بالنسبة للبنات اللي البشرة ديالهم جافة بزاف راه كيرطب بعمق، غير هو انا البشرة ديالي شوية مختلطة، بتيجيني شوية ثقيل على البشرة ديالي. كنستعمل هذا ولا كنستعمل هذا ديال فازلين حتى هو زوين بال vanille، غزاله البنات بالفازلين. وما نساوش الرجيلات ديالنا البنات هما نرطبوهم كيف ما كنرطبوا الجسم ديالنا. انا كنستعمل هذا المرطب هذا خاص بالرجلين، تقدروا ديروا المرطب ديال le corps ديالكم حتى هو. شوفوا البنات بمجرد ما كنحكوهم ما كنحتاجوا لا عكر فاسي ولا حتى شي حاجة، كيوليو حميمرين. كنرطبوهم، كنحكوهم ونرطبوهم كيوليو حميمرين شهوة منهم. هكا البنات كنكونوا كملنا الدوش ديالنا. كندوزو دابا باش نديرو سبراي ديالنا ولا بارفان ديال ال déodorant هذا ديال Dove، ريحته فنه كتبقى فيك بحال الريحة ديال ال bébé. البنات انا قربت نساليه، غزال غزال البنات كنصحكم به. وكنديروا السبراي ديالنا، كنستعمل هذا ديال Victoria's Secret راه غزال حتى هو البنات، كنصحكم تجربوا هاد الموف هادي راه زوينة بزاف، زوينة لهاد الصيف منعشه. وصافي البنات كنتمنى يعجبكم الفيديو وديروا لي abonner و j'aime الفيديو.